الغزالة اللي كانت بتترسم في الكهف بقت بتركب قطر وتسافر وتنزل على أعداد وتوصل لك لحد البيت أو القهوة اللي أنت قاعد تقرأ عليها، والناس بقت بتستنى الأعداد دي من أسبوع للتاني وعايزين يعرفوا إيه اللي حصل للغزالة. بس خليني أقول لك إن برضه تطور الطباعة ما كانش الحاجة الوحيدة اللي حصلت في القرن ال19، لأن في نفس الوقت تقريبا بتظهر السينما في فرنسا بمجموعة أفلام كده بتعرض الحياة اليومية في باريس، وبندخل بعدها في عصر اختراعات بيطور أساليب نقل الحكي بشكل سريع جدا. يعني مثلا بعد أول عرض سينما ب 25 سنة بس، وتحديدا يوم 2 نوفمبر 1920، إذاعة KDKA بتنقل بث جماهيري لأول مرة عن طريق الراديو، وبعدها ب 16 سنة وتحديدا سنة 1936 بيتنظم أول بث حي عن طريق التلفزيون، واللي كان من نصيب محطة BBC. الاختراعات دي وبدون دخول في تفاصيلها هتعمل ثورة ضخمة جدا في عالم الحكي والحواديت. انت مش في الكهف مع القبيلة ولا قاعد في القهوة عند الحكواتي، انت في اوضتك واللي بيحكي لك قاعد في الناحية التانية من الكوكب وبتسمعه في فرق ثواني بسيطة. الحكي والحواديت شكلهم بيتغير للأبد.